وصفتي اليوم نواصر بالدجاج، recette ساهلة وناجحة وفيسع تحضر. جات النواصر فاركة، كل كعبة بعيدة على أختها. جربوها ما تندموش، وشهية طيبة للناس الكل. نحطوا الزيت. شوفوا حطيت كاس هذا زيت، نحطوا راس بصل متوسط، راس بصل. نحطوا الدجاج بتاعنا، نفوحوا مغرفتين طماطم معجونة، مغرفة تابل، مغرفة كركم، مغرفة فلفل أكحل، ومغرفتين صغار ملح. نحلو كل شيء في البارد ونخليهم يتقلاو على نار هادية. شوفوا هذه الطنجرة بتاعنا قاعدة تتقلى، خليوها تقلى مليح. راهو العمدة على التقلية، كي تقلي مليح تجي طنجرتك بنينة. تقلت طنجرتك مليح تمرق بماء سخون. المرقان ما يجيش ماء بارد، راه تجيك الماكلة ماسطه. تمرق تخليه يغلي، ومن بعد تليكا تحط النواصر نتاعك تفور على روحها. كي يغلي هكا نرمو اول حاجة الحمص. الحمص خاطر كاسح في الطياب، نحطه هو من الاول. من بعد كي تغلي بالكدا نرمي الخضرة اللي باش نحطها انا مع النواصر. ناخذ النواصر نتاعي، انا نستعمل هذه. نفوحها شوية ملح وفلفل اكحل وكركم. خلطهم كي باش تدخل فيهم الملح والفلفل الاكحل. نصب لها شوية زيت باش ما تشدش في بعضها الكعبة. نحركها. خليها حتى اللي يفور المرقه نتاعك بالكدا وتحطها تفور. ناخذ الكسكاس نتاعي نصب فيه الوسط. ونحطها تفور. هذا هكا نحطها الطنجره تبدا تغلي هكا، نحط النواصر نتاعي تفور. وسر باش تجيك النواصر بنينه هي انك تحط لها الكرافس، تحطهم مع واد هكا باش بعد تنحيهم كي تجي تسقي. وحطوا لي بالله في les commentaires شكون يعمل النواصر كيفي بالكرافس. نرمي البطاطا والبصل. ونخليها ونرجع الكسكاس يفور. بسم الله. بعد ربع ساعة من التفوير نسقيها. هذه المرة الأولى نسقيها، أنا باش نسقيها مرتين. خليها تطيب على نار باردة، تطيب راه juste سقيها مرتين هكا هو راهي تعجن اكثر من مرتين تعجن لك. تنجم تفرخها في شقيره معناها وتسقيها، اما انا في كسكاس نحط شقيره باللوطه معناها اللي باش يقعد لي باللوطه باش نرجعو. سقيها بالكدا، ما تخلطش برشا راهي تعجن. تحركها. وترجعها تفور. في في شطر طياب هكا نرمي ثوم سنتين كبار. تويكا نسقيه السقيه الثانيه. نحرك بسياسه هكا. déjà الكعبه بدات تطيب هكا، هاو مرتين برك نسقيها مرتين وما عادش نحركها تو خاطر قريب تطيب. مع ما الصوص تعقد شويه، الصوص اثقل شويه من صوص الكسكسي، اثقل شويه بركه، مش خاثره وما هي جاريه. توا voilà هذه التفويرتين نتاعنا، السقيتين نتاعنا سقيتها مرتين، نرجعها تفور وكهو. النواصر نتاعنا طابت، نصبوها هكا. شفتوها déjà هاكا تظهر من التهبيطه نتاعها، تظهر اللي هي فارقه. شفتوها هاك. باش نصب عليها الباقي نتاع السقا ونخليها تشربو. ناخذ السقا نتاعنا هكا نصبوها عليها هكا ونخليوها حتى تشربو. مادام طايبه راهي تشربو الكل. حركوها بشويه خاطر طايبه باش تعجن، راه كانت معناها تحركها بالقوي تعجن، لا تخليها هكايا juste باش الكل هاي تدخل فيها المرقه نتاعها هكايا. وتخليها حتى تشربها. هذه النواصر نتاعنا بعد ما شربت السقا نتاعها. شوفوا هكا فاركه، كل كعبه بعيده على اختها، طايبه، ماهيش معجنه، ماهيش يابسه، وصفه ناجحه وفي ساعه تحضر. جربوها. شفت انك تعرفها فاركه كي تعبي المغرفه هكا تهبط كل كعبه وحدها. ها هاك جربوها وان شاء الله تعجبكم. النواصر متاعنا حضرت هكا، recette ساهله وناجحه وفي ساعه تحضر. جربوها ما تندموش، وما تنساش تشجعوني وتدعموني وتشتركوا في القناه.